مرحبا متابعينا الاعزاء، طبعا وصلت الوجبة مال ثلاجات الكونكورد اللبناني الاصلي، الماطور LG انفرتر اقتصادي يسحب اقل الامبير، حجم 28، من حجم 28 الى حجم 6 قدم، من 6 قدم الى 28 متوفر الاحجام. بالنسبة للثلاجات ال 25 وال 22 وال 18 وال 20 وال 16 وال 14 وال 12 موجوده، وموجود التسعة والستة، طبعا لبناني الاصلي. وبالنسبة للمجمدات، المجمدات 11 قدم و14 قدم و16 قدم متوفر عندنا، العفو، 9 قدم و14 و17 قدم متوفر بالنسبة للمجمدات. اكرر، طبعا الماطور LG انفرتر اقتصادي بضمان سنتين. عندنا توصيل داخل بغداد، الرقم راح اخليه بالفيديو، اي استفسار على الواتساب موجود.